ألف مبروك للمنتخب الوطني المغربي اللي حقق إنجاز تاريخي للمرة الأولى في التاريخ ديال المغرب، أول مرة أفريقيا وعربيا كذلك. العالم تحت 20 سنة بالشيلي 2025، المغرب يحقق إنجاز تاريخي غير مسبوق. فكنهنيو هذا المنتخب اللي فاز بالأداء وبالنتيجة، يعني تمتعنا مع المنتخب الوطني المغربي. كنتمنى دائما الفوز، وكنتمنى الفوز بكأس افريقيا، وكنتمنى وليد الركراكي انه حتى هو يدير واحد لمسة تاريخية للمغاربة، ونفوزوا ان شاء الله بكأس افريقيا، ونفوزوا حتى بكؤوس اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. الف الف مبروك للمنتخب الوطني المغربي، وكنتمنى التوفيق دائما للكرة الوطنية المغربية على الصعيد العالمي. الخليج نقول لكم شكرا، قبلها باسم كل امازيغي، شكرا الفولك بارا، شكرا تانيت، هكذا ترفع الكاس باسم كل مغربي من طنجة العالية الى الكويرة العزيزة، هنا في محطوط الاطلس هم الذي اسعد شعب. إضافة إخواني، كنتوقع أن المغرب غادي يفوز ب3 أهداف مقابل 1، فالمنتخب الوطني المغربي فاز ب2 مقابل 0. فكيف 3-1، كيف 2 مقابل 0، المهم هو الفوز بكأس العالم للمنتخب الوطني المغربي أقل من 20 سنة بالشيلي ضد الأرجنتين ب2 مقابل 0.